اكيد كلكم شفتوا الفيديو ده. دي بنت كانت واقفه مستنيه في اللاين بتاعها وكانت ماسكه في ايديها موبايل ازاز شفاف، والفيديو فايرال جدا عشان الناس كانت عايزه تعرف ايه نوع التليفون الشفاف اللي هي ماسكه في ايديها ده. بس المفاجاه ان ده اصلا مش تليفون، ده مجرد حته ازازه شفافه شكلها شكل التليفون. هتقولي ايه الهبل ده وهي بتعمل كده ليه؟ هقولك ان الموضوع ليه معنى اعمق شويه، لان صاحب البنت دي هو اللي عامل البتاعه الازازه الشفافه اللي شبه التليفون دي علشان يختبر بيها هل الناس لو مسكت او خدت الاحساس بتاع التليفون من اي حاجه شبه التليفون ممكن تبطل ادمان للموبايل. يعني دي يا معلم كانت تجربه اجتماعيه، والفيديو ده كان مقصود انه فايرال والناس كلها تتكلم عنه. مش بس كده، البنت دي على الرغم ان هي قالت ان حته الازازه اللي في ايديها دي ما ادتهاش اي احساس يغنيها عن احساسها بالموبايل، الا ان كل الاعداد اللي صاحبها عاملها من حته الازاز دي اتباعت كلها. وده يخليك تسأل، هي فعلا الناس محتاجة تجرب حاجات جديدة علشان هي عايزة تتخلص من إدمانها للموبايل، ولا ده فومو؟